رحلة الشتاء والصيف فليعط رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا قالوهم أو وزنوهم يخسرون. ألا يظن أولئك عنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين. الرحمن الرحيم والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود قتل أصحاب الأخدود والنار ذات الشهود وقود إذ هم عليها شقود وهم على يفعلون بالمؤمنين شهود. إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا الجنة أزلفت وإذا الصحف نشرت وإذا النفس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما قدرت فلا أقسم بالخنس الجوار النحل والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم المصائب المؤمنون ولكن قوله بصدق مبين وما هو على البديع وما هو بقول شيطان رجيم فلتذهب ذكر الآباء مما جاء يستقيم وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت علم نفس ما قدمت وأخرت علم نفس ما عدلت فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا أسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين وما صاحبه مجنون ولقد رآه بالأفق المبين وما هو على الغيب بضنين وما هو بكل شيطان رجيم فأين تذهبون إن هو إلا ذكر للعالمين لمن شاء منكم أن يستقيم وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين.